الكلمة اللي تحز في خاطرك قلها، الكلمة اللي تحز في خاطرك قلها. وش فيك تسكت وتندب حظك العاذر يا صوت؟ ضج بخطايا الوقت واشعلها، لا تترك الصمت يرحل فيك ويسافر. السالفة لا تبات جروح ناولها، تراك ريف الجروح وضيقة الخاطر. إن جبتها للنوايف فانت طايلها، ونعودت للخفايا معدنك طاهر. دروبك اللي تضمك لا تجاهلها، ازرع بها النور واترك ليلها عامر. لا تنفض ثياب صبرك وانت فولها، يمديك تنفض غبار القاع وتهاجر. لو شحت نجوم ليلك لا تحايلها، لا ترجي الليل نجمة والقمر باكر. تنتظرك أشياء كثيرة ما تخيلها، بعد التعب مالك إلا طيبة الخاطر. الله الله الله، صح لسانك صح لسانك صح لسانك. بعد التعب مالك إلا طيبة الخاطر. أقول لك شيء تصدقني؟ سمي الله عدوك. كنت محتاج أسمع بس آخر شطر يا حبيبي. بعد التعب مالك إلا طيبة الخاطر. بحكم أن احنا قاعدين نتعرف على بعض، خلني أشاركك شغلة صغيرة عن أخوك علي. تفضل. ويمكن هم تقدر تفيدني انت في هالباب هذا بشكل كبير. تعرف اللي يحب ويعطي كل ما يمتلك في هذا الحب للشخص اللي قدامه، حلو، لين ما الشخص اللي قدامه يصدق ان الحب هذا اصبح علي واجب اني اقدمه. تنتقل المشاعر من الحب الى التعود، لين ما يبدي يشوف نفسه اهم واحسن واجمل واكبر واقوى مني، مع انه هو ما وصل لمكانته هذه الا بالحب اللي انا قدمته. وانخذل مرة ومرتين وثلاث وأربع، ولغاية يومك لا أزال أخذل من نفس الباب. العلة فيني ولا باللي كبرناهم بسبب صدق مشاعرنا؟ يعني أنا أشوف في هالجانب، يعني أنا ما أقدر أكون يعني الراهب اللي قاعد بس قاعد أستفيد منك، لكن أنا أقول إنه انت حبيت يعني هالحب جاب لك مشاعر عظيمه، ويعني عشت فتره جميله. انت يعني تاكد انه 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 كل هذا يعني بيعود عليك بشيء جميل لك انت، يعني ف ليش دائما نفكر في الطرف الاخر ونقول انه ليش سوى لنا كذا وليش ما سوى لنا كذا؟ انت لما اعطيته كنت تنتظر هالاشياء كلها انه يردها لك، ولا كنت تنتظر؟ انه اكيد انك ما كنت تنتظر. انت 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 حاب وحاب انك تعبر عن مشاعرك، وحاب انك اذا خذلك فهو خذل نفسه، يعني انا اشوف هالجانب يعني. وبرضه سالفه الحب المستمر، انا اشوف ان الحب مراحل، من ضمنها التعود، وما يعني انه ما هو بحب تعود ابدا، ما يعني انه مو بحب، بس لما اتعود شوف، لما كل يوم اقول لاحد اني احبك، ولا اقول لها انت حبيبي وانت، يعني حتى بيمل، يعني هو بيتعود عليها، واذا تعود عليها صارت يعني كلمه عابره زيها زي كيف الحال او زي المفترض انه نتصالح مع مراحل الحب جميعها، يعني أنه ممكن تمر بمرحلة مودة، مرحلة رحمة، مرحلة عطف، مرحلة خوف، مرحلة أنه أنا يعني أشوف أنه خلاص، يعني أشوف أنه هذا مكمل لي. أحياناً أنت تغلط على نفسك، فلا تلوم غيرك لو غلط، يعني إلا إذا كان يعني عد يعني خيانة أو جرح كبير، ولا هذه لازم أنت يعني توقف مع نفسك وتحط حد له. يعني الحب مراحل، ولا بد أن نتصالح مع كل مراحلة. شكرا لك على هالجملة هذه، شكرا لك فعليا. وبعد التعب مالك إلا طيبة الخاطر.